إخواني الرياضيين، إخواتي الرياضيات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم مجددا. نظن الجديد ديال فريق الوداد البيضاوي هو نيانغ، اللاعب اللي كان في لاسي وفي امبولي وفي فرق اوكسير، ولعب في الدوري الفرنسي والدوري الانجليزي والدوري الايطالي، ولعب في السعوديه، المنتخب السنغالي. لاعب عنده 29 عام، كيجي كيسيني فريق الوداد البيضاوي لانه كانوا محتاجين لل avant-centre في انتظار كاين هذاك نزينزي ديال افريكان يونغ افريكانز ديال تنزانيا. باقي هضره على جوج ديال اللاعبين اخرين. كنظن milieu terrain غادي يجي حتى هو اليوم ولا غدا، اللي في العين وجا الرجاء العام اللي فات، كان في الفتح. سميتو مبارك. مبارك، الله يثبتنا الشهاده. مبارك حتى هو قريب باش يجي. كنظن بان الفريقه بدات كتقاد. بشحال دابا؟ شي 16 ولا 17 لاعب اللي جاو من بعد ما مشاو واحد 20 لاعب.